بعد ما شفتوا شيء. مرة واحدة حسسني انك خايف تخسرني مثل ما خايف تخسر مرتك. بعد مين هيدي؟ ما بآمن بالسحر، بكره بتشوفي شو فيها تعمل. سعيد عم بخوني مع انا ما بقدر اعمل هالشيء، يعني ما حدا بيقدر يعني. الزوجة الأولى من الأحد.